مساء الخير، اهلا بيكم. عندنا كده مشهد درامي، من كتر الدراما اللي فيه السقف اتخرم، فتعالوا كده نشوف الرجاله بتعمل ايه. الشقة اللي أنا جايبها لك دي بصي، جايبها لك بنص مليون جنيه، هتعجبك قوي عشان نتجوز فيها. يا ابني النص مليون جنيه دول يأجروا شقه مش يشتروا شقه. انت لو حبيت تطلع تتفرج بس على الشقه هتدفع نص مليون وتنزل. بجد عايزه اشوفها قوي وبص مبسوطه جدا. ايه ده مش تحاسبي؟ بص، البت اللي بتكنس والبت اللي ماشيه هما الاتنين، وهما لما يقربوا هما اللي خابطين بعض، واخد بالك انت عشان المشهد يكمل بس. معلش انا ما كانش قصدي في ايه. هو انت يا ابني مخبي وشك ليه وانت كنت ماشي معاه قبل كده مثلا يعني، فانت اتقفشت دلوقتي؟ بقول لك إيه يا مريم، يلا بينا يلا بينا يا مريم. الواد طلع يجري. الواد ده نصاب، خلي بالك. يا ابن اللعيبه طلعت نصاب ونص مليون وربع مليون، ده انت برنس. اسمعيني والله يا هانم. هو ليه بتقولي لها يا هانم؟ ايه السبب اللي خلاكي تقولي لها يا هانم؟ اسمعي بس الكلام اللي انا بقول لك عليه. كلام ايه؟ انت مجنونه؟ انت ازاي اصلا تقولي لي كده؟ يا بنت اسمعي، عايزه مصلحتك، عماله تقول لك يا هانم والواد علي نصاب. اسمعي بقى. هو خد بعضه ومشي ليه؟ خد بعضه مش عشان نصاب، باينه قوي يا ألفة. يلا بينا عشان خاطر أنا مستعجل عشان أوريك الشقة بتاعتي. يا علي ايه اللي رجعك؟ خلاص انت خدت الخطوه وطلعت تجري، جاي تاني ليه؟ ماشي لحظه بس، طب يلا جايه لك يلا. اهو. بص علي طلع يجري تاني. والله يا علي انت بتستهبل، انت اللي هتكشف نفسك على فكره. خلاص، هو انت اصلا ازاي تقولي عليه كده؟ اللي انت بتقولي عليه كده ده هيبقى جوزي. انا مش عارف يا ألفت انت ليه واثقه في علي قوي كده، عمال تقول لك نصب عليا وعلى كذا يعني انت عايزه ايه يا ألفت؟ يعني اسمعي البت يعني هتفيدك. يا زباله انت يا معفنه. لا ما تقولهاش يا زباله يا معفنه ويبقى لا انا ارفض هذا البتاع. انا زباله ومعفنه؟ طب خدي. يا معفنه يا مقرفه. جدع يا بت، والله انا لو منك كنت عملت كده برضه. والله لا اعرفك يا معفنه يا زباله. والله العظيم انتوا التلاته. يلا. انا غلطانه، انا وقفت مع اشكال زي دي اصلا. ايه علوه الحته بتاعتك اترمى عليها زباله واتشتمت. ايه يا علي انت مالكش اي دور في الموضوع. اهو اللي حصل بقى يا عادل. انا عايزه اروح دلوقتي يا عادل. طلع اسمه عادل مش علي على فكره، هو لا اسمه لا علي ولا عادل، الواد ده اساسا اسمه شوقي. بجد بقى ريحتي وحش جدا من التراب والحاجات اللي هي رميتها عليا. ريحتي وحش؟ معلش البت متوتره شويه يعني، هي شالت الهي في الاخر فعادي يعني. كده وانت بقى مش هتبطل اللي انت بتعمله ده؟ ارشيه، جربت ترشيها يا شوقي؟ ارشيها والله. أنت عايزة مني إيه يا بنت؟ أنت عايزة مني إيه؟ وانا مش عارف الجلابيه اللي انت لابساها دي ايه علاقتها بان انت بتلم الزبقه، ما اعرفش، الاتنين ما لهمش دعوه ببعض. عايزه اللي انت تبطل اللي انت بتعمله ده. أنت مالك يا ست وأنا اشتكيت لك؟ عادي لما تجيبها تاني يبقى شوف ألفت بتكنس فين وروح من الشارع التاني، مش لازم تعدي من قدام ألفت يعني. أمن نفسك يا أبو الشو. باظت عليا كل اللي أنا بعمله. هجيب البت دي تاني إزاي بقى؟ انت تفضلي كده يا ألفت تكنسي وتمشي وراه؟ خلاص يا ألفت، هو الواد المصلحه راحت تسيبيه بقى. انا كويس ان انا قعدت قدام بيت عادل عشان البت دي لما تيجي تاني اعرفها الحقيقه. ايوه كده، انا عايزك تجرشي قدام بيت ابو الشو، لان هو التجريشه دي اللي هتجيب لك المفيد. حسبي الله ونعم الوكيل. اهي ظهرت فتاه الشاشه الاولى، فاتن حماده. ابعدي بعد ما وسختيلي هدومي وطربتيني وخليتيني اروح اغير. عضيها والله. القرف اللي انت فيه ده، انت مستفاده ايه من اللي انت بتعمليه ده؟ يا حاجه هي مش عندها جرب، انت عماله تبعدي، ما تاخدوا وتدوا كده في الكلام، خلونا نخلص. انت شايفه الفيلا دي كلها جايبها لي انا مخصوص عشان نتجوز فيها، وانت بتقولي لي نصاب. واخد بالك انت؟ ألفت عماله تقنعها انه نصاب، وبتقول لها الفيلا اللي جايبها لي اللي هي كانت ب 500,000 اللي احنا قلنا ما كملوا. أيوة يا عم، أول ما تيجي هكلمك على طول. اقفل جت أهي، اقفل. هي الفيلا دي عقد مشترك، شفت انت فيلم شحات ابو كف؟ هو مأجرها بالساعه. البت دي ما عندهاش ريحة الدم. ده يا عم لسه برضه قايله نفس الجملتين وزقتها والله وهزقتها، بنت فظيعه. انا ما اعرفش يا فاتن انت واثقه في شوقي قوي ليه كده؟ شوقي ده لو كان ابن عمك مش هتثق فيه كده. هتصل بالسمسار بتاع الشقة علشان يجي برضو إيه، نتفق على السعر وكده. السمسار سايب لهم الشقه اسبوع كده يجربوها، لا عجبتهم هيشتروا، ما عجبوه يعني انتوا فاهمين انتوا ها؟ اتاخر كده ليه؟ ده قال لي هكلم السمسار واجي واخش اشوفه بيعمل ايه. خشي له الاوضه. جت يا ابني ورجعت اهي. ايوه يا عم، الحمد لله ما خدتش بالها. يا شوقي، هو انت عايز تنصب على البت ولا عايزين تعملوا عليها حفله؟ بس فهمني انت عايز تعمل ايه؟ ايوه ما صدقتش البت اللي بره دي. علي صوتك شويه يا شوقي، علي صوتك عشان هي اساسا سامعه، بس علي صوتك شويه عشان تقنعني انا. انت ظبط بس القعده وهات لنا شويه الحاجات اللي انا قلت لك عليها وتعالى لي على طول. علي حتى مش بيبص وراه يأمن الطريق، علي مسلم نفسه للموبايل. يا عم والله لا ظبطها. تجاره اعضاء يا رجاله. ده انا لازم اعرف، ده طلع عمليه النظافه دي عندها حق.
يا يا انشراح اهربي، هو انت قاعده بتعملي ايه؟ انت سمعتي الكلمتين دول واهربي؟ ده ايه كاميرا وبتصور يعني؟ هو انت بتنهاجي ليه؟ ده السلم اهو الشباك اهو، انت بتنهاجي ليه؟ هو انت نازله بباراشوت من السابع؟ انت طلع عندك حق، انا بجد اسفه جدا. هو في ايه عامل لك حاجه الحيوان اللي جوه ده؟ يا ألفت لسه بتنظف قدام البيت؟ هو ألفت دي ملهاش مشرف؟ طلع بجد زي ما انت قلتي، ده انا سمعته بيكلم واحد صاحبه وبيقول له جيب حاجات ونجهز القعده. انت عارفه يا ألفت، انت لو كنت بلغت البوليس من 7 سنين ما كناش احنا شفنا الفيلم ده، كنت ريحتينا. انا بجد اسفه والله اللي انا ظنيت فيكي. دي 20 جنيه بقى عشان خاطر الموقف الحلو ده، انت نفدتي وهي البت دي اللي ساعدتك بصراحه. شفت بقى ان انا كان عندي حق في كلامي من البدايه، قلت لك بلاش ده واحد نصاب. خلي بالك شوقي كل ده ما اكتشفش ان البت مشت، مع انه قفل التليفون من بدري، وألفت وانشراح واقفين بيتكلموا والمشرف بتاعه مش موجود، والبت دي ملهاش شركه امن تلمها. عايز نمشي من هنا، وزمانه بيدور عليا وهيجي ورايا. لا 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 ما تمشيش، طالما انشراح معاكي فما تقلقيش، انشراح ب100 راجل. ويبقى لو راجل كده يطلع لي كده ويكلمني وهو عارف وسامعني دلوقتي. سامعك ايه بس يا حاجه؟ سامعك فين بس؟ هو انت ماسكه عليه زله مثلا؟ سيب البت تمشي عشان تلحق تنفد. انا بجد اسفه جدا ان انا ظنيت فيكي. يلا اقعدي تاسفي بقى لحد ما شوقي يجي يشيلك على كتفه وهيرجع بيك على البيت تاني. انت اهم حاجه بخير، عمل لك حاجه؟ ما لحقش يا انشراح يعمل حاجه الراجل بصراحه. ربنا يستر على بناتنا. انا من الاول حذرتها وهي برضو ما سمعتش الكلام. انا من رايي يا انشراح انت تشتغلي نبطشيه على بيت الواد ده شكله مقضيها كده.